وتيق ولا ما تيقش، زياش في الوداد، زياش في صفوف الوداد ان شاء الله. والله الا احسن خبر سمعت انا هذا النهار هذا، ملي قالوا لي راه زياش دار العقد مع الوداد فرحت. مرحبا بك اخويا زياش، والله حتى مرحبا بك، والدار داركم. والله الا كنا كنتمناو هذه المبادرة. شتي دابا من الوداد للمنتخب ان شاء الله. هاد الوليد بغينا يرجع للمنتخب، بلاصتو المنتخب ديالنا، كيبقى ولد الدار وكيبقى دار انجازات مع المنتخب المغربي. مرحبا بك اخويا في الوداد، والله الا كنا كنتمناوها شحال هذا. من تما للمنتخب الصراحة احسن حاجة درتيها الوداد، والله الا احسن حاجة. اليوم البطة غوتات، اليوم البطة عيطت في الدار البيضاء بزياش. مرحبا بك اخويا زياش، والله العظيم الا فرحنا لي. انا بعدا فرحت، انا والله الا فرحت، عجبني الحال، ما قاداني فرحه، فرحه ديال استقبال الابطال وفرحه ديال زياش في نادي الوداد. العز لكم الوداديين، والله العظيم احسن حاجة درتو هذا العام هذا. شتي انجاز، شتي غير هذا بوحدو ديال فاش جبتو زياش، والله الا انجاز. العز، مرحبا بك اخويا زياش، نتمناوك نشوفك متالق في الوداد.